تمرة هذه كانت قديما تسمى العقيق قبل 1000 سنة، والعقيق هو الوادي كثير السيول، سمي عقيق لأنها تعق الأرض لكثرة تحفر الشعيب هذا. وفيه عقيق في الجنوب حول الباحة في المدينة، وعقيق في وادي الدواسر. عجيب. نعم يعني نعم. كلمة العقيق معناها نعم. هي الوادي، الوادي كثير المياه الذي بسببه تعق الأرض تحفر الأرض. ممتاز. وسمي العقيق. تسلم. حلو. ثم سمي عقيق تمرة، عقيق تمرة، ثم استقر الحال على تمرة. جميل. وسميت تمرة لأمرين. جميل. الأمر الأول لأنها بلد صغير حالم، بلد منعش. بعض الناس اللي قالوا فلان تمرة. أيوة. يعني لصغره أو لدبرته. لا نعم. أيه. نعم. تسلم. وأيضا لحلاتها وطيبة أهلها. وأيضا لكثرة التمور. جميل. نصف البلد مزارع. وتتمر الوادي وش أكثره وش النوع حق السري؟ هو أحسن أنواع، هو تمر مشهور السري، ولا في أنواع إن طلعت أنواع. مو بحبتها كبيرتين شوي؟ كبيرة كبيرة. ما شاء الله. فنجالك وينه طبعا؟ خلاص خلاص ده. إيه طيب. أنت قلت التمر ما تمر و... أي نعم. أيضا سمي التمر لأنها كانت صغيرة. طيب أنت قلت في قصيدة فيها. نعم. وفي نعم. ناس صار بينهم نوع من الاختلاف أو الفرقة في الورث، وهم أقارب وأرحام. نعم. نبي نسمعها. جزاك الله خير. إيه؟ أولا بعطيك قصة هذه القصيدة باختصار. حلو. كنا مرة طالعين بر شمال وادي الدواسر. جميل. كنا كثيرين جدا فوق 25 رجل. حلو. معنا ذبيحتين، معنا خيمة. بعض الناس يحب، خلنا أقولها باللهجة العامية، يحب اللقافة، وصار يتحرش فيني ومديرتي، يقول هذه تمارة وش تبيبها صور، يعني واحد يذم دير. اي والله ما خلع صور يهاجر يعود الدير. صح. البهايم تهاجر وتعود المرباة. صح. النوع صح. البل فيه، فيه ناس ما عندهم حسن أدب، وأحيانا نعم يتعير نعم. على اسمك. أيوة. على مثلا بدانة أو نحافة أو نعم نعم. الأخلاق سبحان الله رزق. فأنا يا أبو عبد الرحمن على أني والله ما أغضب، ولا عمري زعلت على أحد، ولا في قلبي بإذن الحق مثقال ذرة على مسلم على وجه الأرض والحمد لله، لكن أغضبني هذا الرجل وأزعجني. ركبت سيارتي وأخذت الورقة والقلم ونظمت القصيدة. قلت يلوموني في حب تمرة أخذوش الناس. الله. خدش هو الخبر. إيه؟ يلوموني في حب تمرة أخذوش الناس، ولو كنت في باريس ماني بناسيها. ناسيها. سمية ثمر من تشبع الناس وقت البأس، كبار العذوق اللي يتعلق بعاليها هواها يرد الروح ويطيب الأنفاس، وكان الزباد بريحته فوق أراضيها سقتني وفا، وسقيتها الحب وسط الكاس، وعجب صبي ديرته باير فيها، ويا ذيب يلي في الخلا دائما عساس، نشتك عن رجال الربا وفي نواحيها عربين من جد لجد لو الساس، عمور نصد القوم اللي طمع فيها كبار الصحون، وكل منهم قوي الباس، عطيب الضرائب حقتها لا تخليها. الله الله. حقتها الله. ما يخليهم. حقتها ما يخليها. صح. نعم. لسانك ما شاء الله. زمان الخير قد حان وقد صرنا به الآن.